السلام عليكم خاوتي. اليوم نهضروا على la journée تاع l'Euro اللي صرات تاع l'Espagne contre la Croatie و la France contre la Suisse. l'Euro هذا خاوتي غير les surprises، والله ما لي ماشي les cardiaques ما كان يشوفوا هذا l'Euro. Mais قبل ما نهضروا على هاد les matchs اللي صراو، نعطيكم حاجه، قولوا لي la Suisse، République tchèque، الدنمارك، وزيد عليها اللي راح تلعب الماتش السويد ولا l'Ukraine، هادو كاع يولوا quart de finale. شكون اللي كان يتوقع باللي هادو يلعبوا quart de finale؟ راهن اي واحد يقول لي هادو كانوا راح يلعبوا quart de finale، شغل فرنسا تخرج، la Croatie حتى وتخرج، البرتغال يخرج، وهادو qualifiés. La Suisse في ال groupe تاعها كان troisième، République tchèque في ال groupe تاعها troisième، تسمى طلعوا ب les meilleurs troisièmes، الدنمارك deuxième، الى تطلع l'Ukraine troisième. ما فهمنا والو في هذا ال championnat هذه. المهم الحاصل il mérite. نبداو بالماتش الاول اللي شفناه، Espagne Croatie. Espagne Croatie خوتي كمل 5-3، 5-3 بعد الوقت الاضافي، 3-3 في 90 minutes. À un moment donné l'Espagne كانت خاسره، Croatie تعرف ما ماركاو، ومن بعد l'Espagne ils ont égalisé، زادوا لهم deuxième، زادوا لهم troisième. قلنا الماتش كمل. 85 minute ماركاو deuxième، زادوا 3 partout وراحت ال prolongation. عياو مع la Croatie، عياو جابوا l'Espagne، جابوها تسمى expérience. انا عندي dirais l'expérience ولا الزهر. بصح قبل ما نهضروا ثاني expérience ولا زهر، لويس انريكي، l'Espagne ماهيش تلعب مليح، ماشي قال l'Espagne تاع l'Espagne اللي نعرفوها ماهيش تلعب مليح. Les choix تاع لويس انريكي يفكرني بواحد l'entraîneur تاعنا ما كان نهضروا عليه. Voilà، عنده des كيما des choix ما تفهمهمش. Déjà بداها ب les joueurs تاع الريال ما تجيبهمش، منهم راموس، même تقول لي مبليسي ولا ماشي ما كاش مبليسي ولا هذيك، au moins un joueur تاع pour l'histoire، pour هادي، pour le vestiaire، ما جابش، استغنى، تسمى دار risque كبير. Les choix تاع les joueurs اللي يبدل دائما مع تاني، les choix tactiques، وكاع les joueurs اللي بدلهم يعجبك. الفارو موراتا ما يبدلوش. يا تشوفوا مورا امبارح الماتش، موراتا خاوتي صح ماركا but، خدمتو c'est un attaquant ماركي but، mais شعل vendangé، il a vendangé خاوتي، ما راطا ما راطا. Normalement الماتش يكمل ب7، راطا ما راطا. Voilà، وهكذاك شكيتو مناسبو، سمحوا لي باش شكيتو مناسبو. وزيد ال gardien، bon حتى ال gardien البارح دار تسمى il a sauvé، mais ال but كارد اللي عطاه له هذا يقعد له طول حياته. En plus ما عندوش expérience كبيرة في la Liga. ال gardien تاع اتليتيكو هذا، اتليتيكو بيلباو، عنده que 100 ماتش، 100 matchs en première division، même pas. داخيه تخليه remplaçant. الحاصل المهم تمشي، راهي تمشي، ام qualifiés بصح بالقدرة الالهيه. وعلى حسب ما نجي نشوف تاني خاوتي باللي الى يكملوا هاك تسمى les grandes équipes يروحوا، بالك l'Espagne تديها السنه. راه بينو وبين انريكي، الى يخسر والله يحطوا فيها الفرده، ولا ربح c'est le héros incontestable. بصح نزيدكم حاجه، انا ماركيت بلي راهو صاريلو كيما بيب غوارديولا، وقعدت يشوف شي العلاقة اللي بيناتهم هادو بيب غوارديولا وانريكي. Au fait هذا يعني غير راني نهضر petite parenthèse، كل joueur كان يلعب في البارسا ومع يولي entraîneur ويولي grand entraîneur معروف يبوكي، عنده وقت يبوكي فيه. بيب كيما العام اللي فات مع contre la Juve، contre ليون، والسنة la finale شفتو كيفاش il a bugué، هو اللي خسر équipe و. والسنة لويس انريكي اللي ما تسمى à long terme تاع ال championnat ما دار des choix اللي ماناش عارفين، ماناش عارفين. هذا يعيطوا له le syndrome du Barça، بالك نقولوا نعيطوا له syndrome du Barça، كيما كومان اللي خلى l'équipe nationale تاعو جا directement البارسا. Bon ما دار والو، ربح une coupe صح، mais bon عنده ميسي. المهم خلينا نخرجوا بالهضره. نزيدكم حاجه، هاد السنة نقول لكم حاجه، السنة finale la Suisse contre l'Ukraine، هيا c'est bon. ولا ربحت l'Ukraine ومليحه. عندي واحد فاميلتي يسكن تما، neveu تاعي، هو يفرح كش ما يبعث لنا تصويره تاع كاش joueur. هيا ياسين، هذا petit bonjour ليك. المهم، كيما قلت لكم، l'Espagne bon qualifiée، match جاي يلعبوا contre la Suisse، normalement عندهم حظوظ كبيرة باه يطلعوا en demi-finale. هذه هي. deuxième match، la surprise تاع la surprise. خاوتي، ما تقولوا ليش كاع من هذيك زعما فرنسا. والله فرنسا normalement هي c'était peut-être la seule équipe اللي نجمو نقولوا في ال papier اللي عندها 50% par rapport les autres équipes باه تدي la Coupe d'Europe. عندهم les joueurs، le staff، Didier Deschamps champion du monde، رايحين رجع لهم بنزيما، équipe de كيما يقول لك attaque de feu، ال milieu هذيك، بالك la défense شوية بعد شوي quelques blessés، كيما دار فوتوكوبي تاع الماتش تاع l'Espagne، photocopie. خاسرين 1-0، voilà، رابحين 3-1، الحمد لله، رابحين 3-1، les 10 dernières minutes، au lieu de gérer وتلعب هذيك 81 minute، هام la Suisse زادو ال deuxième. كي تغلق، au lieu de تزيد تغلق وكل شيء الماتش، 90 minute هم égalisé 3-3 3، كيما الماتش الاول 3-3. راحت les pénaux، les pénaux ما bon c'est 50-50، هما خسروا. بصح كي يشوفوا الماتش في روحو، والله la Suisse démérite pas، والله لعبوا bien première mi-temps. فرنسا ما شفنا اسوء كيما يقول لك ماتش تاعهم depuis ما نعرف شحال، c'était الماتش تاع البارح، surtout la première mi-temps، ما داروا والو، ما داروا والو. انا عندي le maillon faible تاع فرنسا c'est la défense، حتى وعندهم فاران وعندهم هذه. بصح انا عندي الناس بالك يقول لك لا لا مروك غلط. انا عندي كيبامبي ماشي joueur اللي راهم مطلعين ومطلعين ومطلعين. صح، كيبامبي انا نقول لكم بان نهار الماتش contre البارسا، نهار اللي غلقها على ميسي، نهار اللي غلقها على ميسي، ومع راح دار une bonne Coupe du monde ولا champion du monde. من تما ما بانش كيبامبي. صح، c'est un grand joueur، يلعب مليح، mais ماشي تاع top level. هادو تاع في la Ligue des champions اللي فاتت، شوبو موتينغ اللي jamais يلعب من كان PSG، jamais يلعب مع البايرن، jamais يلعب، كتلو physiquement، كتلو يا اخي. ماركا contre ال PSG، شوبو ما مار jamais ماركا contre ال PSG. السنة ال dernier but، صح ماشي la faute تاعو من حتى، بصح شوف كيفاش السيد عطاه كروشي راح. المهم ما نقطعش فيه، خلينا، انا déjà قطعت. mais voilà، la défense عيانه. ديدي ديشون غلط، دخل هذاك l'Anglais، تدي l'Anglais تاع البارسا ناقص. شفتو ال but تاع la Suisse، déjà بافار ما طاكاش l'ailier في من retrait ها، l'Anglais ما دار والو، خلى انريك لابورت راح يلعب مع l'Espagne. استناهم استناهم استناهم، ما كان راح يلعب مع l'Espagne، هاو qualifié ال quart de finale. وقالها لهم غوارديولا، قالها لهم ça fait 2 ans راه يلعب مليح، normalement تديه فرنسا، ما داتوش، راح مع l'Espagne، هاو خسر joueur. باني نهضر مع فرنسا parce que راكم عارفين نسكنوا هنا ونتبعوا ال football تاع فرنسا لازم. المهم، la bonne nouvelle عندي انا بنزيما خويا، عاود جا prouva، ماركا 4 buts، طلع، مازال يعاود يولي. est-ce que يجيبو زيدان ولا ديشون يروح؟ ما شكيتش انا ديشون يروح، شكيتو يزيد يقعد، والله اعلم. دركا اليوم كاين ماتش تاع l'Angleterre contre l'Allemagne، وعلى بالكم انا قلتها لكم، انا مع الانجليز، ما تحسيش بالك نربحو، surtout l'Allemagne راهي شوية شويه. Voilà خاوتي، قبل ما نروح بعيد نزيد نكمل نهضر فرنسا واش خسارتها تاني السنة في ال milieu terrain. bon، بوغبا لعب très bien، mais ال meilleur joueur تاعهم في ال milieu انغولو كونتي. خاوتي، انغولو كونتي ما بانش هاد l'Euro هذا، ما بانش فيه. كون بان فيه بالك يعطولو ballon d'or، d'autant plus que مع تشيلسي meilleur joueur تاع la Ligue des champions. خاوتي، هاي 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 c'est tellement كان مليح، كانوا يغنوا له انغولو كونتي، il est petit، il est gentil، mais il a stoppé Léo Messi. Et N'Golo Kanté, c'est un tricheur, c'est N'Golo Kanté. Tellement خرجوا له غنيه. تسمى كان كيما هكا، كان، سمحوا لي ندير لكم un exemple، كان كيما هكا هكذا، il a mis le feu كيما يقول لك، هاي راح، il a mis le feu، غناو له غناو له غناو له في l'Euro، طفى ضربه واحده، والله غير طفى ضربه واحده، ما عينوه ولا ما على باليش صرالو. الحاصل، المهم اليوم كاين الماتش تاع الانجليز، وبالك ندير لكم فيديو المرة الجاية هكذا. خاوتي، تهلاو في روحكم، السلام عليكم.